مسهم بالخير، يلا حيهم. شلون اموركم؟ طيبين؟ الايام هذه مع العمل عن بعد او الدراسة عن بعد، المنصة او دراسة الجامعات او الى اخره، غالبا الناس تستخدم لابتوب، ما تستخدم جهاز مكتبي، خصوصا الطلاب وكذا. فتنقله بالجهاز يحتاج طاولة، يحتاج يحط تحته احيانا مروحة لترفع الجهاز شوي، يحتاج يحط تحته مخدة مثلا او شيء يرفع له الجهاز عشان حرارة الجهاز، عشان يرفع الراسه شوي ما يضطر ينزل رقبته ويصير في ضغط عليها، وعشان أيضا اليد مع الكيبورد إلى آخره. المهم، فجربت عدة حلول، مشكلتها كلها حلول مجدية وجميلة وقت العمل، لكن تضطر تشيلها معك إذا بغيت تطلع باللابتوب. فشغلتها شغلة يعني كحجم تنساها، تاخذ معك عليك يعني حيز وكذا. فوجدت قطعة جميلة جدا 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 صراحة، استخدمتها لي كم يوم على الجهاز، وأنا عادة أي شيء أجربه وأشوفه نافع وممكن ينفع غيري أشاركه معكم. فهذه من الأشياء اللي صراحة جميلة جدا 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 وخدمتني بشكل كبير لعدة مزايا بوضحها لكم الآن. هذا الجهاز الآن راكب عليه القطعة هذه، لو تشوفون كيف ارتفاعها ولا شيء، ما تحس أصلا على الجهاز شيء. لما تحطه على الأرض أو تشيله أو تحطه في شنطة ما تحس أبدا عليه شيء. طبعا هي تمسك بمغناطيس بسيط خفيف، وطريقتها كالتالي: فيها مستويين. المستوى الأول هذا المستوى الأول الآن، هذا أرفع مستوى فيها، وهذا المستوى الثاني تكون نازلة بالشكل هذا. طبعا لو أفتح الشاشة توضح أكثر بالشكل هذا المستوى الثاني اللي نازل، وهذا المستوى المرتفع. القطعة ثباتها عالي جدا. الآن أنا جالس أكتب على الكيبورد ثابتة، أضغط على الجهاز أيضا ثابتة بالمستوى المرتفع أو بالمستوى الثاني اللي هو اللي نازل شوي، نفس الشيء ثابتة. وأكتب على الكيبورد ما تقول والله ما فيها توازن، لا، أكتب من اليمين لليسار، الجهاز ثابت يمين يسار حتى قدام ورا. طبعا هي تثبت على الجهاز من الخلف عن طريق ستيكر غرة يعني، وتقدر تفكها، قابل انك تفكها وتنقلها لجهاز آخر. وإذا خلصت مجرد رجعها كذا خلاص ثبتت الآن، تقفلت، ما فيها أي ارتفاع أو يعني تقول وزن أو أنها ضايق أو ما يثبت الجهاز. حتى وهي مقفلة الجهاز على الطاولة ثابت، ما في أي اختلاف في وزن الجهاز يعني. القطعة متوفر منها 3 ألوان اللي أنا شفتها: اللون الفضي هذا، ولون رصاصي غامق يميل للفيراني تقريبا، واللون الثالث اللون الوردي. سعرها في الموقع الرسمي لهم، المتجر الرسمي للشركة، $25، ما يقارب 93 أو 94 ريال. بحثت عنها في عدد من المتاجر، طبعا ما تلقاها كثير يعني ما يوفرونها. لقيت سعرها مقارب للسعر هذا، إلا في إكسترا في السعودية عندنا لقيتها ب70 ريال تقريبا، 69 أو 70 ريال. سعرها مناسب صراحة، تأخذها وانتهينا يعني، ما تطلبها من برا وشحن وكذا. والشركة نفسها لو تبحث عنها في جوجل عندها حلول أخرى للجوال، نفس القطعة أصغر شوي، تركب على أجهزة الجوال أو تركب على أجهزة أخرى مثل الآيباد وغيرها.